بكم متتبعين ديال قناة مفروشات منير أهل فاس. كنتمنى أنكم تكونوا في أحسن الحال والأحوال يا رب، وينعادوا عليكم هاد العواشر إن شاء الله بالصحة والسلامة عليكم وعلى الأحباب ديالكم. اليوم جبتكم بواحد la vidéo جديد على واحد الصالون خفيف ظريف. كما الناس اللي كيقولوا لي بانني ما بقيتش كنحط يعني فيديوهات، اليوم جيتكم بواحد la vidéo جديد اللي الصراحة زوين، وجيتكم بالجديد ديال واحد الصالون rangement كيتحل اللي في الثوب المبرة anti-tache كما كتشوفوا. والصراحة جاي صالون صغير على شكل séjour، يعني ماشي شي صالون كبير، ولكن تبارك الله عاطي العين باللوينات اللي فيه، وصراحة جاي زوين. ونبداو ان شاء الله. كما كتشوفوا هذا راه قدام المحل. مرحبا بالناس اللي بغاو يزورونا في المحل ديالنا، مرحبا بهم والف المرحبا. اللي بغى localisation ان شاء الله نصيفطها له. وبالنسبة للرقم ديال الواتساب كما العادة راه كنحطو في اي فيديو كنحطو معاه الرقم ديال الواتساب، يتواصل معنا في الخاص او عبر الكومنتات. بالنسبة لهذا المقطع الثاني ديال la vidéo كما شفتوا باننا حلينا يعني السداري اللي جاي في الوسط كيجي على هذا الشكل هذا، صراحة عملي. يمكن لكم يعني تحطوا فيه مانطات، خديديات صغارين، صراحة اي حاجة يمكن لكم تحطوها فيه. صراحة كيجي زوين وعملي، وفي نفس الوقت ما كيبان والو، احسن داك les coins اللي ولاو دابا قليل اللي ولا كيدير les coins، حيت اصلا ما فاش كيجي الصالون داير يعني كامل مفرش، ماشي بحال des coins اللي بحال كينقصوا من الصالون، ما يمكنلكش يعني تستعملهم غير المنطات وصافي. اما فاش كيجي الصالون هكا داير مفرش يمكن لك تجلس، يعني عدد الاشخاص اللي كيجلسوا فيه كيكونوا كثر. بالنسبة بحال ديك les plis اللي كيكونوا من التحت كيعطيو له واحد الرونق خاص، كيجي الصراحة زوين، واللي ولاو حاليا مطلوبين بزاف. وبالنسبة لواحد القضية، يمكن لكم الصالون ماشي كامل يجي كيتحل، يمكن لكم تختاروا مثلا غير سداري اللي يكون في الوسط كيتحل، وسدادر اللي يكونوا مع جناب هكا يكونوا عاديين simple. حتى هذا يعني un choix اللي كيختاروه الناس. اما بالنسبة للخديديات كما كتشوفوا، الخديديات جايين وحدين simple، وحدين جايين في ديك الثوب imprimé شوية brillant. واحد الملاحظة اخرى اللي هي بان الخديديات يمكن لكم باش زوين الصالون يكون simple في لون واحد، عنده واحد l'avantage زوين اللي هو ان الخديديات اللي دايرينهم مثلا هادو يمكن لكم تحيدوهم كاملين، تخليو غير هادوك اللي اللور اللي جايين في الازرق simple، وتبدلوا في الالوان اي لون بغيتو. هذا هو l'avantage اللي عنده. كما كتشوفوا الصالون ديالنا عنده واحد la ceinture من التحت جاية هكا في العود، جاية الصراحة عاطيه لواحد الشكل زوين. يمكن لكم تستغناو عليها، مثلا ديروا رجيلات الصالون اللي يكونوا في البلاستيك ولا في الخشب العادي، ولكن الصراحة هاد الباندا اللي جاية طويلة هكا جاية الصراحة زوينة وعاطيه لواحد، عاطيه له يعني تراثي بحال هكا traditionnel، جاي زوين الصراحة. وهذا الشيء كما قلت لكم كيبقى على حسب الطلب ديال ال client ديالنا، يعني هو اللي كيختار اي حاجة يعني بغاها. اما بالنسبة للناس اللي غيسولوني على حسب الطابله وديك الشيء، الطابله كتجي على حسب الاختيار ديالكم. يمكن لينا اننا حتى هي نجهزوها لكم ولا تاخذوها à part الصالون بوحديتها، يعني داكشي كيبقى الاختيار ديالكم. وكملاحظه بسيطة، الطابله يعني عفوا الطابله تكون على شكل عود، صراحة غتجي زوينة وغتعطي حتى ال rappel لديك la ceinture اللي من التحت ديال الصالون، غتجي الصراحة زوينة. كما كتشوفوا نخليكم مع بعض الصور ديال الصالون اللي من جميع الجوانب. بالنسبة للناس اللي كيبغيو الصور غنخليكم مع بعض الصور، وإلا كان اي تساؤل مرحبا بكم في les commentaires ان شاء الله، ومع السلامة.